قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد واله وصحبه وسلم اللهم امين الحمد لله رب العالمين ولا تولي به الصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين ربنا اجعلنا مسلمين لنا وتحمد علينا من الخاسرين ربنا اجعلنا في حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم لا تكلنا في ذنوبنا ولا تكلنا بعذابك وعافنا قبل ذلك يا رب العالمين اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اهدنا لمن يحسن وقاضينا قبلك يا ارحم الراحمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أين رب العالمين لقبيل السماء مدي الله أصل نماز الفرقات وغير نماز الجنة الله تاجدار مدينة سرقار طوال رحمة للعالمين أين أسماء الحسنى نبي باكر نمكم الله رب الشارع قلتي أنا رب الشارع بحضر من الله جزء برجل الصنف وفضل إلا قمدني أنا تعليم فقط أين رب العالمين وأشهد بارك من الوجود يا الله أنا الحاجة الله كفر من جزء تاجدار مدينة سرقار دارا من نبي حياة النبي كان نبي وعلى نبي رحمة للعالمين سام پاگے کر دربار دربار پہنچے یا اللہ اللہ ساجد ساجد تفضل العين ساجد والسبحان في مشي اللہ مجھے مسلم جنوں کی طرف سے سب سے والا مسلمان نے پہنچے یا اللہ آج کے پاس پنج دربار میں پہنچے یا اللہ اللہ روز بعد دربار میں پہنچے یا اللہ اللہ مجنہ دربار میں پہنچے یا اللہ اللہ کے شہر اللہ کے دربار میں پہنچے یا اللہ اللہ کے تعمیر کے دربار میں پہنچے یا اللہ اللہ تعالی سمجھ اللہ ہمیں کہتے اللہ اللہ تعالی الله أكبر والحاكمين هذا الرب سيدي الله الله حاكم أمين الله الله عليك الحاكمين ولا نجد ولا نجد تبارك سيدي الله الله بعد رب العالمين الله عدل بره الله الله بعالم الله حقلي الله هجر درست درست ركسنه الله سبب وقام على الله على درست تروي الله على سمست بقول توصل قانوني الله ذلك ذلك الشيء والشيء دنيا كثير كونه سمست بقول تروي الله كونه نسيج بقول يا الله الله الذي سمست بقول كونه يا الله الله قالوا في بعض الله نام الانسان الله رجل الذي سمست بقول كونه يا الله الله بعض رجل معافين الله قبول موجود يا الله الله حاضري الله بعض الله قد برم الحاشمين الله بعد الله إلا بعد الحياة التي تكون يا الله على باي معدل الله قال كانوا مدارنا مجال السيرة ورضي الله وصلى الله تعالى على خير محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم جاهد الكرام عند سكرات الموت شهادة لا إله إلا الله محمد رسول الله السلام عليكم ورحمة الله Apa itu?